يا دور. ايوه ميسي. كورتوا صاحبكم مطبع مع الصرصريع. صلي على النبي يا راجل. عليه الصلاة والسلام. خيرك مصدوم. كورتوا يلعب في النادي الملكي الكويس اللي ما يدعمش في الوان الشمعة ويحب المسلمين، مفروض ما يديرش هيك. ما هذه المشكلة في جماعة مدريد، حصل بعض منهم حصل بعض ميزونيس. بعدين في التعليقات ديروا لي ديربي. هذه المشكلة ان انتوا قريب تطلعوا النادي مع العصر المبصرين بالزنة يا راجل. فالحين غير في ميسي هودي ميسي هودي. لا يا راجل، هو ده ركي باش ما يطيحش من عيون الكلب بعد بس. يا راجل، حس جمهور الريال منهم. عرفته بالنادي؟ لا من هذا يا راجل اللي قلد في اصواتنا هذاك متاع الزري والهيد واللوي. ما عرفتهاش. المهم خيره يا راجل، يخصوا لك البوبات مواليد 2010 يقولوا له سندبا هو مرته اسرائيلية، حرام عليك واحترم نفسك يا صنفاك، ما تغلط في تيبو حامي عارينا الكيوت. حتى انا يعلقوا لي هادو يكتبوا لي رونالدو راجلي وجنبه ايموجي يسخف ومعاه قلب احمر، بالذات الخليجيات يا راجل تعبوني في عيشتي. لما رقصت في المباراة بدو يقولوا لي اجعل غيرك ما يرقص يا بعد عيني. حتى انا عندي منهم هادو، لكن اللي عندي يكتبوا لي فديتك وذنبها قلب ازرق بس. حكايتك سعد يا بولقا. الله غالب، ما لعبت بسارية بيضة ودرت دعاية للنيفيا، كان هذا رحبوني. المهم خلينا في موضوعنا، كمل لي من تاني طبع مع الصرصرية يا راجل. قالوا جاستن بيبر حتى هو مطبع. تي خنزير خنزير. حتى ذرواك منزل يا بيلو، اشبع. راك says أنا حزين على الإسرائيليين والفلسطينيين الأبرياء. هذا معنا ولا ضدنا يا ليو؟ بالله عليك حد فبونسية ولا طبقة في زينقو مصدي. الخلاصة يا ولد أمي، الحسرة مش على اللي نزل وقال بس، الحسرة على اللي خايف يطلع ويدوي ويقول كلمته ويدافع عن قضيته. هذه قضية العرب كلهم، سواء رؤساء ولا مواطنين ولا شيوخ ولا متعينين ولا حتى صناع محتوى، المفروض يثبتوا وجودهم وتكاتفهم مع فلسطين. يا ولد أمي هنا يبان الدم والمعدن، وتحية عسكرية لكل من ساهم ولو بمنثور. برا يعطيك مرتك على راس امك يا كورتوا يا صرصري، انت كل صرصري زمزاك لاسرائيل، وكلنا فلسطين وديما فلسطين. ما قلتليش وين ماشيين احنا توا؟ ماشيين لارض الرذال، غزة العز. هل أراك سالما؟ بما انكم كملتوا الفيديو، شن رايكم نستغفروا في ال10 ثواني اللي فضلوا؟ السلام عليكم.